البنات والولاد، بنات ولاد بنات ولاد بنات. ناس كتير بتبقى خايفة من خلفة البنات، وناس أكتر بتبقى هتموت وتخلف ولاد لكذا سبب. بصراحة حد يبقى زي الوريث كده وابنهم هيبقى ملك، وفي اللي بيبقى خايف اللي عمله في بنات الناس يطلع في بناته، وفي اللي بيبقوا فاكرين إن البنات تعب ومسؤولية وإن الولد هيشيل مسؤولية نفسه. مش عارفين خالص بصراحة. بصي دول حاجة ودول حاجة، الولاد أشقية وكل حاجة، بس لطاف كده ودمهم خفيف. مش عارفة بصراحة ايه العنصرية بتاعت الناس دي في خلفة البنات. اتضح لي الموضوع ده بدأ من ساعة ما الجمل دي اتقالت في السينما المصرية: لازم اجيب ولد لا يطلقني، لازم اجيب ولد يشيل اسم العيسى. البنات بقى مختلفين تماما عن الولاد. يعني البنات وهم صغيرين، الولية الصغيرة كده صغيرة متجوزة ومطلقة مرتين ولية، قلت له انا البريئه عنها، قلت له ساعات ما بعرفش ارد عليها. عارفه كل حاجه وفاهمه كل حاجه وبتقارن نفسها بيكي في كل حاجه. انت حاطه روج فين؟ انا هحط روج. لو انت هتحطي انا هحط. انت لابسه ده؟ لا لا لا، ده ما يتلبسش في المناسبه دي ابدا. البنات بيبقوا مركزين في التفاصيل، قوارب. الولاد غلابه جدا، يعني تحطهم مطرح ما تحطهم يقعدوا. لا بس البنات مجرد انت ما بتكشري عن انيابك وش بقى التاني الولد احنا عندنا 3: زياد واحمد ومعتز. معتز ده الاخير وشارب شقاوة الكبار، فحب يقلد يحلق دقنه زي ما بابا بيحلق دقنه، فراح داخل الحمام وقفل على نفسه ومسك مكنه الحلاقه وراح حالق نص شعره. طلع لنا ناحيه فيها شعر والتانيه متشرحه طبعا، مشرح نفسه. ادي شقاوة العيال. ماشي، هيتشاقوا هيتشقلبوا هيكسروا حاجه، بس في اخرهم يعني هتزعله هيقعد. مفيش بقى اللعب في الدماغ بتاع البنات ده، مرتبطين بيكي جدا عكس البنات اللي بتبقى مرتبطه بالابهات. طب تعالي دوزي، الشنطه دي بتاعت ولاد ولا بنات؟ تعالى قولي. جميله. جميله. بس بغض النظر انت عندك ولاد ولا بنات، لازم تربيهم بنفس الطريقه. يعني الولاد لو شفتوهم بيشربوا سجاير هتسيبوهم، ولو البنت مش هتسيبوها كده يعني. من السجاير لا في ناس تقول لك الولد حبيبي يخرج ويسرب ويجيب. يوميا اشمش مني يوميا حتى لو نزل. انا كنت مرعوبه وهو لا مش كده، مش هقول له بشرب حاجه. لا ده بابا مره على عامل مصطفى ازاي؟ قال له الساعه 10 ونص. يعني ما ينفعش الولد مينا ليه مش فينش بليز، ما ينفعش تتفرجي. طب اقفلي الباب، اقعدي بقى هنا. هتابع معاكي في الفيديو عشان انا نجمة الفيديو. نجمة الفيديو؟ اه. طب يا نجمة الفيديو اقعدي ساكتة طيب، عشان البنات امورات ومال البنات. دو نوت تاتش ات، هيقع. ما تلمسيش الكاميرا. بغض النظر انت خلفتي بنات ولا اولاد، لازم تعامليهم بنفس الطريقة وتديهم نفس الصلاحيات. يعني مثلا تعاقبوهم نفس العقاب. عندنا مشكله كمان في مجتمعنا جامده جدا يا جماعه، ان ما بنتقبلش ان الولد يعيط. يعني البنت ممكن تعيط والولد ما ينفعش يعيط، ما ينفعش يبقى عنده احاسيس، ولا نتقبل ان البنت تبقى مستقله. انا مش كده عندي، انا بنتي تومبوي ما بتحبش حاجه البنات خالص. حتى لسه دلوقتي كنت بطلع لها لبس الصيفي وفساتين وكده، قالت لي لا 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 حاجه البنات دي انت تشيليها خالص، انا ما بحبش البنات. كل اللي بيعملوه يقعدوا يرغوا ويتكلموا وعايزين بقى ميك اب وعايزين رقص، لا وهي بقى بتحب تلعب كوره. انا بحب الكوره جدا، المدرسه بتاعتي كلنا كرويين بقى وكده، كل حاجه في حياتي رياضه كوره، انا عايزه العب كوره. فلازم تربوا ولادكم على ان هم يبقوا زي بعض. البنت ممكن تبقى مستقله والولد لازم يعيط. جسمانيا يعني فيزيكلي انشف، ايده تقيله. وهو كمان ابراهيم طالع اللي هو بقى ايه، معترض. انشف، ما تعيطش، انت راجل، الرجاله ما بتعيطش. والولد لو ما عيطش مش هيبقى عنده احاسيس، ولما يكبر ولا هيحس بيكي كأمك ولا بمراته ولا بولاده، فهيبقى مراته بتخبط دماغها في الحيط وهو قاعد عادي، ما هو يعني متعود ان هو لازم يبقى جامد. انا راجل على فكره بعيطي. هيطلعوا معقدين من جوه ومش عارفين يحسوا كبني ادمين. والمشكله دي بصراحه بسبب الاهالي شويه. يعني الولاد ما ينفعش يلعبوا غير بعربيات، والبنات بتلعب بعرايس. يعني الولد لعب بعروسه نهار اسود، يا لهوي الواد ماسك عروسه، شيلي عروسه منه، خد يا حبيبي العربيه دي. فور اكزامبل انا بنت بس ممكن العب مع نينجا تورتلز. ايه المشكله لو الولاد لعبت بعرايس، بحيث يحسوا برضو ان هم يقدروا ياخدوا بالهم من طفل، فلما يكبروا ومراته شايله الطفل يرضى يشيله، عشان من هو صغير متعود انه عادي ان هو يلعب بعرايس
او باطفال صغننه وياخد بالهم منهم ويراعيهم ويربيهم. ده اللي احنا عاوزينه يا جماعه. وفي نفس الوقت ما نغصبش على البنات ان هم يعملوا حاجه هم مش عاوزين يعملوها فيبقوا شخصيتهم ضعيفه. ضعيفة صح؟ ضعيفة والله العظيم. ليه بتقولي والله؟ انا عارفه. أنا عارفة خلاصه الكلام ان البنات زي الولاد والله العظيم مفيش اي فرق بينهم. والله تاني. وده بيختلف طبعا لما بيكبروا، لان البنات بقى ايه بتهدى كده وتبقى ايه هاديه كده، صح؟ والولاد بيبتدوا بقى ايه يتنمرضوا، يعني هم صغيرين كانوا ايه غلابه وعبط كده ويعيني وبيخافوا، لما كبروا بقى اتفرعنوا. فرعانة فرعانة شاءة انت يا بوبي قويه ولا ضعيفه؟ قوية. قويه ازاي؟ شايفه الولاد زي البنات ولا لا؟ بقى ازاي بقى؟ الشعر بس شوية ولاد عندهم شعر طويل. بالظبط. انت جميله زي ما انت كاتوتي، انت كاتوتة ماما.